أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين. سبحان الله. فبأي رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي ربكما تكذبان. سبحان الله. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. سبحان الله. ليلة القدر خير من ألف
في الشهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم